صلاة القيام أثابكم الله. استووا اعتدلوا. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد الذي أنت أهله، ولك الشكر الذي أنت أهله، ولك الثناء الحسن. لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مطيبا مباركا فيه كما تحب ربنا وترضى. لك الحمد بالإسلام